واش الدراري جاوا بلاش معكم طفريكسون جديد فيديو جديد بسيكو ام توكي نومي غادي نديروا دري رياكسيون تمسكوا عاوتاني يعني. شوفوا الفيلسوف شنو كاين في التراك هذا ما نطولوش الدراري تقاش عمر يضرب التراك ديالو شي عمرك شنو راه عجبك البلانص دير لايك دير سبسكرايب تقاشوا نبداو لو جاك ماضي كاتانا اي شنوني فلاتاك فلو جرافيك الفاتاليتي باك على بدو الدراري تراك ديالنا بسيكو ام توكي نومي توكي نومي توكي نومي ما عرفت داك توكي شنو المعنى ديالها نومي واش هادشي بلونغلي ولا ما عرفتش باش المهم علينا درت ليريك نعيشو مع بيان صبورك احلى ظلمه ما تضويش المخاخ مخدره ناس كلبك ما تتكيف حشيش كيف لو باش تاخو بلاش تسمع منهم ما عنديش كيف تقف لي تم تتمد كي كلها ما تراتيش مين تحفروا له قبر والحي حفروا له باش حتى قرب لعبت ليك تخليك نهار انت تحتاج فلوسك تحتك يقدسوك يلبسوك التاج تعمل لحظة ضحانة تمشي ولك في كورتاج لعبت في بلاصه ماشي الفلوس الفلوس كيقولك هاد الفلوس كدير طريق في البحر عاد ماشي غير ماشي عاد دير الحاسه وطحانه تمشي وراك في الكورتيج دير كل شيء اللي عقد دابا حاليا الدم في عروقها يجري القيح مرض تنشر بين البشر وما فهمش تلقيح اول درس تتعلمه في الدنيا وقت تطيح زمره تخلي وراها الصيد وقت تطيح جريح تعلم عيش وحدك لهناك كل تبيع الكلام حتى خيالك يخليك كيف تدخل في بلاصه ظلام يوم البشر ولا اكبر نقطه استفهام شفت الرجل فيق منهم خاطرك تحلم في منام قلب ما عادش يحسك ساح ولا محلف القلب ولا كل فحمه الكحله بزيد مغلف هذاك علاش كي تحب حاجه من عبد يبدا يتلف ما تشوف وجهه كان نهار تجيك وقت اللي حب يتسلف سير الله يرحم لك الوالدين بالرجل سير اخي بسيكو الله يرحم لك الوالدين على هاد الهضره هادي حيت بنادم تيبدا يتلون فهمتي كيبدا يتلون سيرتو ملي كتكون نتايا اللي محتاجو ملي تيولي هو محتاجك فهمتي يعني يحب يتسلف تيولي رطب تيولي زوين تيولي ظريف تيولي خويا حبيبي والله يا اخي هادشي ما جاي بالفلوس بزاف ديال الحوايج قال الحاجه اللي فيها مصلحه قال الحاجه اللي فيها مصلحه وقفتي انت قاعد ما يعرفك تيوقفوا ما تيتمو جايين فهمتي بوجههم قاصح انتي دايرين داك البوكليه ديال الفايكينغ دايرين في وجههم وجايين حين ولا عبادة كي الدين عملوا له سجادة العبيد ترجع للسادة في المعبد اللي اسمه المادة كان جاز بارك وادة كلها لبسة قلادة حتى ما يبدل بحثه كلها ما زالت فيه شادة ذب لي قال العبد يتبدل كي ياخد روس هوني فما كل فلوس يتبدل النفوس مادام في القلب حب المادة مطبوع ومغروس يقعد البشر بس لاسل في الطبع محبوس ايه راه شوف كاملين تنبغيو فلوس كاملين تنبغيو يكونوا ايه ما سي فري لكن ماشي على ظهر ناس وحدين اخرين ماشي نزطم على بنادم باش ندير انا داك الشيء ماشي بالحرام ماشي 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 يعني ماشي ضروري خصك تكون عندك مبادئ اصاحبي ضروري خصك يكون عندك واحد لي ليميت في الطموح ديالك طموح ضرب تماره خدم عليها ندير داك الشيء اللي عليك ماشي بطرق اللي لا والبلان لا يغرك الناس اللي طلعت ولا تزروس تفرج على زمان كيف شكلهم في مصوص الدينار ولا يتعبد وعملوا له طقوس شي الحكمة تكسب الدنيا وتموت نزوس الشي الحكمة عايش وانتي تجل سبب الوجود العمر يجري بيك وتنسب اللي وقتك معدود هوني الأحرام متوفر الحلال ولا مفقود عايش معاهم حاسس روحي مسلسل بالقيود نصر في جول عباد نحس روحي مانيش كيفهم كينهم جبتة تمشي حتى لين اللي تنعيفهم تهز روحك الشعلة اللي تفيت وبدأت تغيب حتى بين أقرب لعبت لي كنت حس روحك غريب واللي تتمنى نمشي بعيد ندير فوق السحاب لعبت لازمهم بلاكة ممنوع الاقتراب خالطهم في مخك يولي عندك هو صافي والله ذاك البلاكة ديال القيف غادي نديرو هاتا حنايا ممنوع الاقتراب اخويا ما توصلش جيتي ما توصلش للساحة ديالي ما تضرش في التيريتوار فين كاين انا عطيني التيقار فهمتي احترم مسافة الامان الله يجازيك بخير والله يلعب مسافة الامان اخي تهلا حتى انسان في ديسكيسيون معهم ولا عقاب مش عارف مرضة الروح اليوم ولا مرض الجسد قداش باش تصبر حتى مع الوقت لجبل تتهد اليوم ما تلقى حد نهارتي تشتد كلها ولا تتمنى البيبان قدامك تتسد شوفوك مختلف بيناتهم كيف تعيش بقدرك تتلف تلقى اقرب اصحابك في ظهرك غدرك كي تعكس الدنيا اللي بضحكة في وجهك كي صبرك هو بيدو تحتك اللي قاعد يحفر لك في قبرك اليوم الجرح يتحل في بلاصة يتلم القلب يلوج باش يفرح ما يلقى كان الهم ولينا نعيش
عايشوا قصة ما يكتبها حتى قلم، قصة في كتاب بالغلاف عنوانه ألم. تحصرنا بالوراق نتاع وضعنا بالحروف، كل واحد منا تحصر في ستر بمعنى مش معروف. كيفاش تفهم وتقرا المعنى والعينين ما تشوف؟ خاطر الحروف مكتوبة بالحبر اللي يخليك مكفوف. كتاب مفتوح كتاب مفتوح والريحة تطير في الصفحات، برشا كلمات تبدلت فيه وحروف اتنحات. ثقة والأمانة لمحبة الرجلة والصدق كلها معاني. لا لا شوف شوف، هذا السطر، هذا الثقة الأمانة المحبة الرجلة الصدق، هادو ماشي ما كنشوفوهمش، هادو غادي نديرو لهم دي طابلو غنعلقوهم. ماتوا انتحروا صفتنا حاد. ثقة والأمانة لمحبة الرجلة والصدق كلها معاني ما عادش موجودة في تمحات. وحيدك تقدر توفهنا حتى في نص الكتاب. الموت ما تشاورش قداش هزت من واحد قبل ما تاب. كتبت النهاية ما استناتوش يلي شعره شاب. هزت بلاصة بعيدة وحده وين ما تفيد أحباب. فالبلاد أبسط الطموح تتمنى تعيش فرح، تتمنى تعيش نهار جديد مش كيف لي عشو البارح. أمال قلوبك حالت والعبادك لما جارح. كتفي بالكلال غلم ومشايب كيما السارح. الدنيا كل الكلمة الطيبة صاحبي، الكلمة الطيبة، هذا هو الكلمة الطيبة ما بقاتش. انا ماشي جو كونفيغ مع الدراري دابا، فهمتي؟ حتى واحد غادي يسمع لي نهضر بحال هكا يحسب لي انا جو كونفيغ مع، لان ماشي كلشي خايب، ماشي كلشي خايب وماشي كلشي زوين، فهمتي؟ مي لا بلوبار فهمتي، ولاو بحال هكا لا بلوبار. انا ما تنقولش 100%، ولكن المهم الاغلبيه ولا شكل بقيتش ما بقيتيش كتلقى شحال هذيك، كنت كتلقى بزاف من مزيان، قليل داك بنادم اللي خايب. دابا هذاك بنادم اللي خايب هو اللي كاين بزاف، وداك بنادم اللي مزيان تلقى زاد عليه ما تيبغيش، فهمتي؟ راه كي قلنا واخد مسافه الامان ديالو من هاد الانواع اللي ولاو موجودين بزاف، هادشي علاش ما كيبانوش، ما غتلاقاش معاهم. هذا هو البلان. كيما السارح الدنيا كل مره هنا تعطينا امتحان. ينجح فالي فاسكا قرا دروس وتخرج طحان. بالشدا فرحان عايش فوهم وفرحان، حتى جيه ملك الموت يقول له ان الوقت حان. عارف الدنيا ممر والاخره مستقر، حتى اللي عايش في قصور اخرته حفره في قبر. هذاك علاش اليوم وليت ينحرف البشر، كيفاش بالدنيا يتع ما يطغى ويعمل للشر. كان جبيدي نبعد عايش بيناتهم مضطر، فديت من اللي سرق نهب كذب وخان مغدر. الوجيعات تسربك البيضه كل يوم مش مستر. عايش في بلاد مسكرة كل حبس بلا مفر. الوردة تذبل وقت اللي يبدأ داير بها الشوك، تولي تطرح سؤالات وتغرق في الشكوك. تسأل على نحل والفراشات قلها صعيد يشوفوك. عرقت في تربة غالطة كلميت في صندوق. صعيبة تحب تتنفس وانتي صدرك مخنوق. في بلاد بلا حقوق وانتي تحب تغزر الفوق. تهز راسك تحلم تستنى حتى تعدى الغيوم. كي تنفض القسمة كحلة ما فيهاش نجوم. قداش باش تقعد تدعثر تقعد تطيح وتقوم. قداش باش تقعد حاصر انفس وانتي اللي تطعوم. بين شعب محكوم وين الظالم يحكم في المظلوم. وين الدولة سربي في العقار اللي يرد لبدا المسموم. مبادئ غبرت كالسراب في وقع مزيف. والطحين هون يتلون بكل ألوان الطيف. طموح ما عادش خدمة اليوم ولا ورطة وتريف. الشباب انقم شي ما فهم يحب ينسوي الكيف. تحت الحيط بدرق مخدر وراسه تحت السيف. والمسؤول ما هوش معدل شفيف ولا شفيف. فما شكون عليه مصدر كثرق اخرج انضيف. هاتوا ما عارفين لأن لجون عارفينهم لأنهم هما اللي غادي يكونوا واحد النار شادين. وما مش بيان سيرك ماشي لصالحهم، على انك انت تكون فاهم وقاري وعارف وعندك واحد النيفو انتليكتويال ومجيني عارف شكون داير بك وشنو داير بك، ماشي لصالحهم. سي بوغ سا عاطين لي دروغ، عاطين بزاف ديال الحوايج اللي تيخليوك على انك انت تمشي كي قال شاد الحيط والدروغا والسلام عليكم وهنا سالت الحياه، وتقول انني انا ما نقدر ندير حتى شي حاجه. داكشي هو اللي تا هما بغاو بديك الطريقه، نيت بحال هكا بحال هكا. داكشي اللي كيبقى فيا الحال، داكشي اللي كيبغيو كيوصلوا ليه. وديما ما تنهضرش على 100% باش ما نبقاش نقولها كل مره، ما تنهضرش على 100% تنهضر على الاغلبيه وصافي. في بلاد القانون والدستور لهنا لا تسأل كيف. البلاد ولا تتعيف مسكرة مين تتلفت. بطريقنا معبي بر ودولة طول مسفت. قالونا لفما فصفات لما لحل النفط. عنا كان النواب اللي تلحس وكان الوزراء تعفت. ووصلت الناس اللي قفت والناس اللي بعد شرف. العباد يردات برسة اللوطة هنا وكلات الكف. رضات برواحة تبع كدواب اللي تاكل العلف. في بلاد وين طحين ما خلاش بلاصة للصدف. في بلاد وين طحين في بلاصة العلم يوصل المناصب. هنا القيادة اللي توصل للمكان المناسب. في بلاد الاستعمار ما فما حد يحافظ على المكاسب. الشعب يموت بالجوع والمسؤول عمره ما يتحاسب. شوف المسؤولين في الدولة كيفاش تفكر. في كل بلاصة حدو صنبة باش يحاربوا الفقر. بالصيف عليك لازم ترجع في بلاد الأصنام. في بلاد الباطل وين الحق.
الحق محكم بالاعدام الشعب ولا مخدر وعايش بلا طموح العينين طايحه والعقل بشي غما. عرفتي شحال من مره قال هضر على لادروغ؟ حتى دابا يمكن شي 5 د المرات اللي تيهضر على لادروغ وتاكد عليها سبب كبير من بزاف الاسباب، ولكن سبب هي دايره بزاف ديال المشاكل وما كنعطيوهاش اهميه، نقولوا لا راه عادي، راه ما عاديش. ممكن كون عرفتي شنو كيوقع هنا تفهم علاش ما عاديش، ولا انت وقع لك ومشاو معاك بزاف وحدين اخرين حتى هما في نفس داكشي ووقع لهم كاملين نفس البلان، راه تما فين كتولي مشكل كبير. ممسوح لبدا نطاح ومات تقبل ما تخرج منه الروح، الدم نزف وشحلة بيت ما عادش تتحمل الجروح، هوني الحل ما كثر من الواقع ولا مخيف، العدالة والحقوق الكلها طلعت تزيف، شباب على جون تيتيح كيما ورق الخريف، مازال يتضرب وموت تصب على بطاقة تعريف، لي يحكم مش عارف الشعب شنيع على ظهره هاز، لي عامل كردة واللي شعل احرق روحه بالغاز، يطلع رئيس الدولة بديسكور يحكي في التلفاز، شعب اللوطة تظل وهو يحكي باعتزاز، الاقتصاد الرئيس وقف على كاس والشعب ينزف دم تون اللي تذبح كيف الكزاز، يحارب في الفقر كالبوكسور اللي ما عندوش قفاز، خسرة العدالة والحكم قال إنه في المفاز، شاب اللي بلحكمنا بعض وكلمة تطلع صيد اللي حطوا يحكم البلاد تلعب باع، جب السريق وربع في الحبس اللي بالحق الزاع، حكمنا بدوام الزق فيها لهنا الشعب تبلع، سياسة الاقتصاد والتعليم كلها خدع، ميديا نشرة السم اللي قتل المجتمع، شعب ولا كالدواب اللي اتبعت باع على تيلي، ولا كيما الفيروس نشر وحد ممنع، تعرف قيمة الفكر وقت اللي تشوف البرامج، ماتت العفة واللي اقترقعت كانك كامل خامش، مهمة الاعلام نقل الخبر والحقيقة، هوني زرقوا للشعب للبهامة في زريقة، صاتي ليت من فوق خلى الشعب له تمريض، كل باطل غرب الحق لعبة غرقت في الحضيض، في بلاد وين الحصان بقدره وزوالي موت بسقيع، خطر الحصان مكالي ويحكي عليه المذيع، إكرون صغير بكلمة واحدة خلى الشعب مال، لبن حرة ملموخ مصفط في الاغلال، في بلاد الاستعمار اللي طاحت من سرقة والاستغلال، عايشين عبيد ويحتفلوا بعيد استقلال، عايشوا البلاد في خريف سرقوا من هالربيع، والشعب مش عارف ياخو حقو اللي قاعد يذيع، ما نحبش نعيش الذيل ونموت بين القطيع، عندي قلم ذاك البركان ماهوش مطيع، مازال يكتب في بلاد وين التهم تتلفق وين الحكومه تنكر. انا ما تفلتش، شوف هنايا بسيكو ايم هنا ما تفلسفش، ما خداش وقت على انه يتفلسف ولا يعطينا واحد الفلسفه ولا يعطينا واحد لا فيزيون من شي بلاصه ولا يعطينا فهمتي شي حوايج نخدموا عقلنا بين نفكروا فيهم ولا باش نفهموهم ولا باش نقدروا ناناليزيوهم، لا لا لا، هنا هو دار الخدمه كامله، اناليزا فهمها عرف هضر، حطهم لك نتايا في السطوره فهمتي، كاع لي بروبليماتيك اللي كاينين، كاع الحوايج اللي سواء تعيشهم سواء تنكرهم ولا داير مسك ما كتشوفهمش ولا داير فهمتي، كاع داكشي اللي بغيتي هنايا حطو بالعين باين واضح في السطوره مكتوبين باينين، ما عليك غير تقرا وتفهم، ما عليك غير تسمع وتفهم، تخدم دماغك ولو تسيلو الوحدة ما تخدمها، تعال اسمع غير اسمع. شعب وهو يصفق قلم يحارب الظل اللي فعرقهم يتفق، بجمر الله بيكتب للسلطة حكم موفق، مازال يكتب كلمات على الورقة قدر المستطاع، ما يجيحش يقعد ديما يكتب بلا انقطاع، بعين ذاب لو بدا نطاح وبالعمر اللي ضاع، يبقى يكتب في بلادنا ما دام الظالم يطاع، قعد لي كان القلم كل مرة نكتب بيتر جديد، ينسيني في الواقع ويهزني العالم بعيد، عالم ما فيهوش قلوب بردك الجليد، فيه قلوب حية ما ترضاش تعيش عبيد، يهزني العالم بعيد على القلوب الخائفة، على العقول الحائرة والأحلام العقول الحائرة والأحلام الزائفة، على القلوب اللي ماتت كل جو تصفق وبعضها تتكدس، بعيد على العقول اللي تعيش في الجهل المقدس. للجهل المقدس نيت انا قريت في الاول داك التسوكينه ومي انا حسب لي غادي يكون تراك يعني ديب اكثر، ماشي داكشي علاش قلت ندير ليريكس فيديو باش حتى الا كان تراك ديب او موان بعدا نقرا نشوف نقرا ليريكس باش نفهم المعنى كيفاش داير. لقيت التراك تراك صريح 100% جاي على طبقين صفر العظيم على طبقين من ذهب هكاب في كاع اللي بغيتي كاع داكشي انا قلت لكم اي حاجه نزلتي من حداها سمعتيها بنادم البشر الحومه الزنقه الدروغ كلشي على طبقين من ذهبك
اسمع فهم ومنك لراسك هادشي اللي كاين. تراك الدراري بلاي ليست هاد الانسان هذا كنقول لكم انا فهمتي فيه هرم الراب بوحدو، عنده هرم ديالو بوحدو. هادشي اللي كاين الدراري في الرياكسيون ديال بسيكو ام تسوكي نومي تقاش هاد الرياكسيون جديده فيديو جديد. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say